إخوان، السلام عليكم وتحية لكم جميعا إخواني الكرام أينما كنتم في جميع بقاع العالم. هنا واحد النقطة غادي نحطها لكم، فشكون هما الفقراء ولكن أغنياء في نفس الوقت؟ هو هاد الناس هادو اللي كيفرشوا هاد البركة ديال السلعة قليلة، هادو كيكونوا دراوش، هادو ما كيرضاوش يخرجوا يطلقوا يديهم للتسول للسعاية، ما كيبغيوش يسعاو الاخر. ولكن اخي الحبيب، اخي الكريم، اخي المحسن، الا لقيتي هاد الناس هذا فلا باس الا شريتي من عنده واحد البياسه وتهليتي فيه، مثلا داك البياسه طلب لك فيها 20 درهم ولا 50 درهم ولا هذا، فلا باس زدتيه واحد 10 ولا 20 درهم. صدقه على صحيحتك، صدقه على المال ديالك، صدقه على الاهل ديالك، صدقه على بال ديالك، على المال ديالك، صدقه على الاباء والوالدين ديالك اللي رحمهم الله، صدقه لتطهر رزقك. هاد الناس هادو كيكونوا اغنياء، عندهم الغنى بين عينيهم، ولكن فقراء في جيوبهم، فقراء في الاحوال ديالهم المعيشية. فلا باس الا تهليتي فيهم اخي المحسن، اخي الكريم، اخي يعني اللي كتجود على العباد. اما هذوك اللي كيكونوا كيتمدوا يديهم فكيكونوا يعني حرفه التسول، عندهم حرفه ديال السعايه في الطرقات، في ابواب المساجد، فهذا كيكون حرايفيه هادو. فاسالوا يعني هادو الناس هادو كما كنقولوا كيكونوا دراوش، كيديروا واحد البركة ديال راس المال وكينوض كيترزق الله وكيسعى الله سبحانه وتعالى. فلا باس يعني تهلا فيها الاخ ديالي ويثبت لك الله سبحانه وتعالى الاجر ويزيدك في الميزان ديال الحسنات ديالك ان شاء الرحمن. هذا message لجميع المحسنين والشرفاء اللي ما خطاوش من هذه البلاد، وتحية لكم جميعا.